صباح الفل. اللي اوسخ بقى من الاوساخ بتوع الفيديو اللي فات، اللي هم الناس اللي تساعدك مثلا على سبيل الهديه، او تدي لك فلوس، او تجيب لك هديه على سبيل الهديه، على سبيل الاخوه، على سبيل المحبه، وييجوا بقى يفضحوك عند الناس، يعملوا الخير ويدوروا بقى يلفوا ويدوروا يقولوا لكل اللي حواليكوا او الاصدقاء المشتركين ان هم بيساعدوك طول الوقت. يعني مره عشان غلطوا على غير العاده وساعدوك بحاجه، يدوروا بقى يفضحوك عند الناس ويقلوا من قيمتك ويقلوا يعني من مركزك، ويفهموا ان الناس ان بقالهم سنين وسنين بيساعدوك. زي مثلا الاخوات، اخ او اخت يجي يدي لك هديه بالغلط يعني، وهم طبعا نيتهم معروفه منيله ب 60,000 نيله مثلا، يعني على سبيل المثال الا من رحم ربي برضو، ويجي بقى يفضحك عند كل الناس في العيله كلها وانا بساعدهم، واصل هم الفرع الافقر في العيله ويا عيني عليهم غلبانين. غلبانين؟ هو ما حدش طلب منك حاجه يعني، او حتى لو كان حد محتاج ساعتها وطلب. وينكروا بقى المصيبه الاكبر ان هو لما تيجي ترد لهم بقى الهديه او المساعده او الفلوس دي، لما ربنا يفتح عليك وترد لهم بدل الطقطقين وثلاثه وتشيلهم في موقف تاني، ولا بقى يقولوا ولا يعترفوا ولا يروحوا للناس يقولوا لهم دول ردوا لنا الهديه وردوا لنا الجميل. ده انت بتبقى معاهم وتقول لهم، تقعد معاهم تقول لهم يا جماعه انا على فكره الفلوس دي بعد كذا سنه جيتوا وعملتوا ورديتها لكم، قعدنا مع بعض وبدل الطاق 3 و4. لا، ينكروا في وشك. حسبي الله ونعم الوكيل. وربنا ينتقم من كل انسان او اخ او اخت او صديق بيقل من قيمه انسان في حياته او اخ ليه، ويدور يشنع عليه ويلسن عليه ويطلع يعني ويفضحه عند كل الناس. الناس دي ايه؟ يعني انت لو هتساعد حد، الناس بتساعد الناس في الدره، مش تدور تفضح الانسان اللي هي ساعدته عند كل الناس. ده اسمه ايه على فكره؟ المشكله والمصيبه بقى ان هم ما بيسكتوش، بيقولوا لكل الناس، والناس طبعا مش مصدقينهم وفاهمين وساختهم وقذرتهم.